السلام عليكم، كنتمنى كلكم تكونوا بخير على خير. مرحبا بكم في فيديو جديد ولا فلوق جديده. اليوم مع الفيديو غادي نمشيو للبحر ان شاء الله. انايا سافرت من اسطنبول، مشينا لواحد المدينه كيقولوا لها بالاكسير، كاين فيها جدة راجلي وكاين فيها حنايا. المهم جينا باش ندوزو العطله هنايا وباش نمشيو شويه للبحر. اليوم غادي نمشيو ان شاء الله للبحر، وبغيت نوريكم اول حاجه غنديتهم هما هاد مايو ولا سميتو هما تيقولوا لها حشامه، مايو ولا بوركيني ديال البحر. خديتهم من واحد الموقع تركي، ولكن من مودانيسا. الاصل ديالهم من مودانيسا، الماركه ديالهم مايو فيرا. المهم على هذا الشكل هذا. هنايا هذا المايو هذا تقريبا المهم ماشي لاكخا، الثوب ديالو زوين بزاف. انا خديته في هذا اللون ديال الكحل، ماشي حيتاش الكحل غادي يجيب الحراره ولا شي حاجه، بالعكس الثوب ديالو مزيان وما كيجيبش، يعني ما كياخذش، ما كتاثرش فيه يعني الشمس ولا كتدخل لك الشمس. خديته انا في اللون الكحل غير على حسب فاش هاد الثوب هذا فاش كتعملوا داكشي باش ما يلصقش على اللحم. اذا كان الثوب يعني اذا كان يا ربي اللون مفتوح كيبقى يبين كاع اللحم ديالك فاش كتدخلي الماء. المهم انا عجبني بزاف، فيه تقريبا 6 ديال القطع. فيه الملابس الداخليه اول حاجه، وفيه الفوقاني ها هو على هذا الشكل هذا كما شفتوا. هنايا كيبان بحال شكل الا مطروز، هو ما مطروش، هو الشكل ديالو هكايا بحال لي هاد البلايص هادو على شكل وريضات، ولكن فيه الداخلاني، ولكن ما فيه حتى شي حاجه على هذا الشكل هكايا كما شفتوا. كيجي طويل، وهنايا في الجنب ديالو فيهم السيور. هذه هي اللي عجبتني فيهم انا، باش تعقدي المايو باش ما كيطلع. الحاجه الثانيه المهم السروال ديالو بحال هذا الشكل هذا، حتى هو زوين، والثوب ديالو رهيف وما كيدخلش زعما ما كيبينش، وفي نفس الوقت ما كيصهدش، زوين. وفيه حتى هو السيور. وكاين هنايا جوج ديال كاين الشال ديالو ولا الشبكه ديالو ولا الطربوش، ما عرفت الطربوش ديالو حال هذا الشكل هذا. وهذه باندا كديرها من الفوق. المهم انا غادي نلبسو، ولكن انا ما عجبنيش هذا الشكل هذا. ماشي ما عجبنيش، انا ما نقدرش نتمشى به. نورمالمون البحر قريب علينا بزاف، ولكن حنايا كنبدلوا البحر كل مره، كنمشيو لجهات اخرين، داكشي علاش ما يمكنليش نمشي فيه. خديت انا هذا الشكل هذا، خديت انا هذا نفس الماركه. خديته نوريكم كيف داير. خديتهم على هذا الشكل هذا، حتى هو زوين كما شفتوا هكايا. ولكن انا غادي نشوف، مازال ما عمري ما لبسته، يعني عاد اول مره خديته باش غادي نلبسو. غادي نحاول انني هاد الباندا هذه نديرها مع هنايا ونشوف كيفاش غادي يجي. المهم هذا هو اللي خديته، الثمن ديالو 300 ليره باش خديته. وهاد الطربوش هذا بوحديته خديته ب 50 ليره تقريبا. ما عرفتش شحال غادي تكون بالمغربيه بالدرهم، ما عرفت. المهم اكيد غنقول لكم ولا غتلقاوها في صندوق الوصف بالدرهم كيف داير. انا خديته كي قلت لكم لا مارك ديالو مايو فيرا، ولكن من مودانيسا. المهم كاينين بزاف الاشكال والانواع، انا فضلت هذا حيت يجي زوين، الثوب ديالو حتى هو زوين، يعني ماشي لاكرا، ماشي المهم واحد الثوب في شكل يعني سميتو في شكل دايره. هذاك الشيء هو اللي عجبني انا. المهم نتلاقاو في البحر ان شاء الله.
غادي نمشيو في حالتنا ان شاء الله. عييت بزاف، ماشي يعني خينا نهار كامل هنايا، جينا مع جوايد تقريبا 3 سوايع، جينا عمنا وصافي. دابا غنمشيو في حالتنا. اش بغيت نقولك، ما جبنا معنا لا ماكله لا والو، انا سخرت بالجوع. نمشيو يلاه دابا نعاود نتمشى، واصلا كان الريح اليوم شي شويه، وانا ملي شريت هذه باش نعوم بها حيت ما كنعرفش ندخل، ماشي ما كنعرفش نعوم، كنعوم غير يعني ما نقدرش ندخل لداخل، ما عنديش ديك القوه انني ندخل داخل. وخرج لي كيدخل لداخل لا انا ما تنقدرش ندخل. وتحرك دابا الريح وبدا البحر، اصلا البحر عندهم ما فيه لا موجه لا والو، عرفتي بحال شكل المسبح كما شفتوا هنايا، كلشي كيعوم عادي، ما فيه زعما لا موج لا والو، زوين العومه فيه زوين. هو الحاجه الوحيده اللي خايفه فيه شي شويه الحجر في الاول، يعني باش تدخلي لداخل كتبقاي تسمعي على الحجر عاد تقدري تدخلي لداخل وتعومي مرتاحه، ولكن زوين صراحه. حنا ان شاء الله هكا كل نهار غادي نجيو للبحر باش انا نزيد نتعلم نعوم مزيان، لحقاش ضروري راه ماشي غير انا بوحدي، راه بزاف البنات هكايا كنعوم غير في القدام، يعني ما نقدرش ندخل حتى لداخل. الله اكبر، عارفه كيتكلم. صافي تقريبا 3 سوايع جلسنا، غنمشيو دابا في حالتنا ان شاء الله. رجلي حنايا هازه نتشهو. هاد البلاصه اصلا كدايرين كلها شتي، كلها هاد البلايص كلهم غير ديال الصيف، ما كاينش زعما هنايا في البرد ما تلقاي حتى شي حد، غير في الصيف تلقاي هاد البلاصه عامره بزاف. هنايا كاين اوطيل، تخيلوا هاد الاوطيل هذا واش كيف يبان هذا اوطيل كبير، ولكن كيحل غير في عاوتاني هذا ضد كيحل غير في البرد، لحقاش هاد البلاصه هادي فيها الماء بحال شكل مولاي يعقوب، وفيها الماء سخون طبيعي. هذاك الشيء علاش كيحلو في البرد، وفي البرد عرفتي تكون عامره بالناس لوطيلات وطرطربوشي. المهم هذا هو الطربوش ديال المايو الاصلي، شفتوا؟ المهم هذا هو الطربوش ديالها الاصلي. هنايا بحال هذا الشكل هذا كي شفتوا من اللور. هذه باندا، هذه الباندا هذه كتركب من فوق. هذا نورمالمون الطربوش ديالها داير بحال هذا الشكل هذا، وهذا كيجي بيض على حسب هذا البيض اللي هنايا، ولكن انا ما عجبنيش بزاف، داكشي علاش انا ما استعملتوش. وفي نفس الوقت خفت من دخل الماء يبقى يتحيد ولا يرجع اللور. اللهم غير هذا حسن، كينشف دغيا وفي نفس الوقت يعني مغطى لك كلشي هنايا، ما تخافي حتى شي حاجه تعرالك. المهم انا دابا غادي ندخل ندوش نبدل حوايجي، وهذه خلاص غادي نديرها غير في الماء ونخليها تيبس حيت غادي نبقى نستعملها، مازال غنستعملها. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش اشتراك ولايك، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.